هو اكبر قاتل على وجه الارض؟ ايه اكبر سبب لموت الانسان على وجه الارض؟ ممكن يكون الاسلحه الفتاكه والتسليح والقنابل والاسلحه النوويه، لا. ممكن يكون الاوبئه والميكروبات والبكتيريا والفيروسات لا. ممكن يكون امراض القلب والتجلطات. ايه اكبر سبب للموت على وجه الارض؟ اكبر سبب للموت على وجه الارض هو الهم، هو الهم والغم والحزن. اكبر سبب للموت على وجه الارض مدى حمل الانسان الهم، القاتل الصامت. اكتر سبب الناس بتموت بسببه هو الهم. مش بتكلم ان بس الناس بتموت بسبب حد ينتحر من الهم ولا حد، لا، الامراض اللي تيجي بسبب الهم قاتل. قال تعالى شوف الحزن ممكن يوصل الانسان لايه. وابيضت عيناه من الحزن. ابيضت يعني ايه؟ العينين فيها سواد وفيها بياض، اتطمست معالم العين لعد باين سواد من بياض. ربنا ما قالش وعميت عيناه، قال وابيضت عيناه. اتطمست معالم العين من الحزن وشده البكاء فلم يعد يدرى فيها سواد من بياض. هو الحزن ممكن يوصل الانسان للدرجه دي. ربنا ما قالش وابيضت عيناه من البكاء، في بكاء فرح، في بكاء، انما هنا الحزن ممكن يوصل لايه؟ الهم ممكن يوصل لايه؟ قال تعالى ووضعنا عنك وزرك. قال يعني بعض المفسرين اي همك. ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. الذي انقض ظهرك. انقض، عارفين الانقاض؟ عارفين لما عماره تنهار وتبقى شويه انقاض وتبقى شويه اطلال؟ الحمل ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان. الهم ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان. الغم ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان لحد ما الانسان ينهار، لحد ما يحول حياته الانقاض، لحد ما الحمل ينوء به ظهر الانسان. هو ممكن الانسان يوصل بسبب الهم والغم للدرجه ديت. ممكن الانسان يوصل بسبب الخوف لدرجه ايه؟ الانسان الخايف من اي حاجه، الخايف من الخوف، اللي عنده مرض خوف، اللي خايف من شيء، اللي خايف من تهديد، بيبقى عامل زي العصفور اللي جوه قفص والباب مفتوح. هو مش قادر يخرج من الخوف اللي جواه. عشان كده الخوف بيمنع الحياه مش بيمنع الموت، بيمنع ان الانسان يقدر يعيش. لدرجه ان الانسان بسبب المخاوف بيوصل لقول الله يحسبون كل صيحة عليهم. فاكر ان كل حته ورمه طلعت في جسمه هتطلع سرطان، فاكر ان كل دوخه يبقى ورم في المخ، فاكر ان كل مشكله يبقى بالتاكيد انا عندي مرض خطير، يبقى بالتاكيد هيحصل مصيبه. الانسان الخايف ده اشد انسان متعذب في الدنيا. الانسان اللي حتى لو مش خايف من الخوف، الانسان الخايف اللي عايش في الفوبيا بتاعت الخوف دي اشد انسان متعذب في الدنيا. انسان عايش في المصيبه قبل ما تقع. المصيبه لما بتقع ربنا لا ينزل المصيبه الا وينزل معها اللطف. فلا تنزل مصيبه على انسان دون ان ينزل لطف الله مع المصيبه. ان مع العسر يسرا. فربنا بيلطف القلب، وزي ما يقول لك ملطف للجلد. الجلد مولع، تحط ملطف تلاقيك ما عدتش حاسس بالحرق اللي في الجلد. فلطف ربنا بينزل. يا نار كوني بارده، يبقى نار الابتلاء حواليك وانت قاعد في برد وسلام بلطف الله سبحانه وتعالى اللي لطف لك قلبك ونفسيتك والواقع والظروف. الانسان اللي عايش في خوف دخل نفسه في المصيبه من قبل ما تحصل، فمن قبل ما تحصل ما نزلش لطف الله، فعاش في مصيبه من غير لطف. ولو لم يخف، وحتى لو حصلت المصيبة هتحصل مع اللطف مش هيحس بيها. باتت عيون ونامت عيون في أمور تكون أو لا تكون. إن ربا كفاك بالأمس ما كان. إن ربا كفاك بالأمس ما كان. إن ربا كما يقول الإمام الشافعي إن ربا كفاك بالأمس ما كان سيكفيك في غد ما يكون. الإنسان الخوف ممكن يوصله لفين؟ الهم ممكن يوصله لفين؟ الحزن رب إني مسني الشيطان بنصب. النصب المعاناة، النصب العناء، النصب الإجهاد وعذاب. الإنسان اللي عايش في هم أو غم أو حزن إنسان عايش معذب، وده أكبر سبب للموت على وجه الأرض. الثلاث مشاعر دول الهم الغم الحزن. إيه الفرق بين الهم والغم والحزن؟ الهم على حاجة مستقبلية، مهموم بحاجة لسه ما حصلتش تيجي او ما تجيش. الحزن على حاجة ماضية، شيء الذكريات لا تفارقه، بحزين على اللي حصل، حزين على اللي خسره في حياته، حزين على الفرص اللي ضاعت، حزين على الاحباب اللي فقدهم، حزين. الغم على شيء واقع هو موجود فيه فعليا. فالانسان ما بين الحزن على الماضي والغم على الواقع والهم بالمستقبل بيتدمر. الحزن والهم والغم عاملين زي نار هادية بتسوي البني ادم، بتدمر له جسمه وعقليته ونفسيته بالراحة لحد ما يبقى انقض ظهرك، لحد ما يبقى انقاض انسان، لحد ما ينهار ان استسلم لهذه الامور او ان لم يرفع الله عنه هذه الامور. طب ازاي نواجه الحاجات ديت؟ ازاي نتخلص من الاكتئاب والامراض النفسيه؟ ازاي نتخلص من الهم والحزن والغم؟ ازاي نتخلص من هذه المشاعر النفسيه المدمره اللي مهما الانسان كان في نعمه المشكله مش من براه، المشكله جواه، المشكله جوه البني ادم ما هياش براه. فهو مش حلها فلوس، مش حلها ان في حاجه جوه لازم تحصل. اسباب التخلص من هذه المشاعر النفسيه المدمره، اول حاجه الفزع الى الله واللجوء الى الله سبحانه وتعالى. ربنا رفعت الايد لله من اعظم اسباب زوال الهم والغم والحزن. ازاي؟ اول حاجه الهم والحزن النبي عليه الصلاه والسلام بيدينا علاج 2 في 1. دواء عارفين المضاد الحيوي البرود سبيكترم كده واسع المجال اللي بيضرب كل انواع البكتيريا مره واحده. علاج النبي عليه الصلاه والسلام بيعطيه لمن اصابه الهم او الحزن، الهم بحاجه جايه او الحزن على حاجه فاتت. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم فليقل الدعاء ده اللهم اني عبدك وابن عبدك وابن امتك. خد بالك بقى طلقات من مدفع اليقين. انسان عنده يقين فحصل له مشكله، حصل له دين مش عارف يسدد الدين ازاي، هيتحبس في شيك، عنده ازمه تجاريه،
التجاره بتاعته بتقع، عنده مشكله في بيته، عنده ازمه صحيه، عنده ازمه نفسيه، عنده مشكله ايا ما كانت هي ايه، النبي قال له 5 طلقات من مدفع اليقين من قلبك. الطلقه الاولى من اليقين: اللهم اني عبدك، اني توكيد، انا عبدك يا رب، انا عبدك في السراء وعبدك في الضراء، انا عبدك وانا سليم وعبدك وانا مريض، وهفضل عبدك يا رب. لو اديتني الدنيا باللي فيها انا هفضل عبدك، ولو خدت مني كل حاجه انا هفضل عبدك، لو شافتني عبدك، ولو مرضت عبدك، لو اختنيت عبدك، ولو افتقرت عبدك، لو حصل في الغربه عبدك، في السر عبدك، في العلن عبدك، في السراء عبدك وفي الضراء عبدك، وانا جعان عبدك وانا شبعان عبدك. انا مهما حصل يا رب، مهما حصل ابتلاءات انا مش هتغير، انا لن اتغير مع الله، قلبي مش هيتغير معاك ابدا يا رب. قلبي جوه القصر زي قلبي جوه الكوخ، قلبي زي سيدنا يوسف جوه السجن. إنا نراك من المحسنين، على عرش وزارة المالية في مصر. إنا نراك من المحسنين. أنا يا رب معاك زي ما أنا. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك. أنا فتحت عيني ما أعرفش سيد ليا غيرك، أنا نسبي عريق في العبودية ليك يا رب. ده أنا عبد ابن عبد، مش عبد بس، ده أنا عبد، وأهلي وأجدادي وكل البشرية عبيد عندك يا رب. دي النقطة الأولانية، أول طلقة العزم، أنا مش هتغير، مفيش ابتلاء هيغيرني يا رب، مفيش ابتلاء هيخرجني من عبوديتي ليك يا رب. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك. 2، ناصيتي بيدك، ناصيتي بيدك. أنا واقف تايه يا رب، أنا واقف تايه مش عارف أروح فين، أنا الدنيا مقفلة في وشي وممكن في سكك مفتوحة، إيه الطريق اللي يخرجني من اللي أنا فيه؟ قدني للخير يا رب. ناصيتي بيدك، أمشي في أنهي سكة عشان أخرج من اللي أنا فيه؟ أخرجني مخرج صدق، أطلع من اللي أنا فيه ده إزاي؟ أطلع من الهم والغم ده إزاي؟ ناصيتي بيدك. الناصية هي مركز اتخاذ القرار. عشان كده الله سبحانه وتعالى يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، الله سبحانه وتعالى يقول: فيؤخذ، يعرف المجرمون بسيماهم، فيؤخذ بالنواصي والأقدام. أول ما يطلع من تحت القبر الملائكة تفضل تضرب ناصيته وقدمه والعياذ بالله. اشمعنى الناصية؟ المكان اللي اتخذ قرار المعصية. واشمعنى قدمه؟ العضو اللي نفذ قرار المعصية. فهنا اتخذ القرار وهنا سعت القدم لتنفيذ القرار. الاثنين دول جزاء من جنس العمل. فالناصية دي مكان اتخاذ القرار. ناصيتي بيدك، خليني اخد القرار الصح، خليني امشي في الطريق الصح. قدني يا رب من ناصيتي للطريق المظبوط. عشان كده فألهمها فجورها وتقواها. قال بعض المفسرين في هذه الآية: أي إما أن يلهمك الله الفجور والعياذ بالله تبقى اتخذلت، وإما أن يلهمك التقوى تبقى وفقت. الهمني الخير يا رب، الهمني الرشد يا رب، الهمني واقذف جوه قلبي الصح ايه واعمل ايه وارضيك في الازمه ازاي واخرج من الازمه اللي انا فيها ازاي. مش ممكن. كلام جبار يا اخواني، كلام عبوديه، كلام لا يقوله الا نبي مبلغ من الله. ان هذا الافق العظيم يخرج على لسان النبي عليه الصلاه والسلام في ساعه الهم والحزن. اوعى تفقد عقلك ساعه المشكله، انت محتاجه. اوعى تواجه الخوف اللي بيهجم عليك من غير الملكات اللي ربنا اداها لك. هتبقى ناقص، هتبقى عاجز، هتبقى بتواجه الخوف وبتواجه الهم وانت مهلهل زي الحلس البالي. النبي عليه الصلاه والسلام بيخليك عقلك يرجع لك قدام الحزن. 3، ماض في حكمك. الحكم هنا ممكن يبقى الشرعي والقدري، انما الجمله اللي بعدها الرسول اتكلم على الحكم القدري، فممكن دي تبقى الحكم الشرعي. ماض في حكمك. انا يا رب مش هتمرد على طاعتك. انا يا رب لما تبتليني مش هسيب الصلاه. واحده لما جوازها يتاخر تخلع الحجاب. انا يا رب مش هتمرد على شرعك ساعه الابتلاء، مش هتخنق من الدين ساعه المشاكل، مش هقول هو ربنا عمل لي ايه، ما انا صليت وصمت اهوت وبعد كده في الاخر حصل لي مشكله. ماض في حكمك. انا تحت حكمك يا رب، انا تحت حكمك وتحت شرعك وتحت امرك وتحت نهيك. انا لن اتغير في الطاعه ابدا، انا لن اسلك سبيل غير سبيل التدين ابدا. ماض في حكمك. 4، عدل في قضاؤك. عدل في قضاؤك، عدم التمرد بقى على قدر الله. عدل في قضاؤه. هو اللي بيحصل لك ده بيحصل لك ليه؟ هو انت عندك مشاكل ليه؟ هو انت والشيطان جاي لك بقى زي سيدنا ايوب لما حرقت ارضه وقتل ومات غنمه ومات اولاده وكان بيصلي فذهب اليه الشيطان فقال: يا ايوب انظر الى ربك الذي اخترت ووحدت وعبدت، لقد قتل الله غنمك، لقد احرق الله ارضك، لقد قتل الله ولدك. فقال ايوب: دخلتها عريانا، وانا كان حيلتي حاجه ما جيت الدنيا، وانا كان معايا غنم، نزلت من بطن امي وانا معايا غنم، ولا معايا صك ملكيه ارض في ايدي، ولا معايا عيلين اولادي، دخلتها عريانا واخرج منها عريانا. لو هم ما سابونيش النهارده انا اللي كنت هسيبهم بكره. هي الدنيا كده، يا تسيبها يا تسيبك. واخرج منها عريانا. سيدنا ايوب صفعه بمدفع اليقين من قلبه اول ما الشيطان جه يشككه. عدل في قضاؤك. انا صحيح حصل لي مشكله ماديه او مشكله صحيه او ازمه في بيتي او مشكله نفسيه، بس يا رب انت ما بتظلمش حد. بس يا رب يقينا انا عملت ذنب استاهل بيه ده، يقينا في حكمه من وراء الابتلاء ده، يقينا انت تريد بيا خير او تريد بيا اصلاح شيء فابتلتني الابتلاء ده عشان اصلحه. عدل في قضاؤك، عدم سوء الظن بالله. اسالك المدفع الخامس بقى والطلقه الخامسه من مدفع اليقين. اسالك بكل اسم هو لك. اسالك الهم بقى. انسان عايز يخرج من النفق اللي هو فيه، عايز يخرج من الاكتئاب اللي هو فيه، عايز يخرج من الغم اللي هو فيه، عايز يخرج من الحزن والهم اللي عايش فيهم، عايز يخرج من المشاكل اللي هو فيها. فبعد بقى ما اثبت اليقين
عارفين لله الطلقه الخمسه، اسالك بكل اسم، بكل اسمائك الحسنى اللي اعرفها واللي ما اعرفهاش، بكل اسم هو لك، هو لك ليس لغيرك، ما حدش رحيم غيرك. عشان كده ربنا ما قالش انه رحيم، ربنا قال انه الرحيم، الف ولام دي قصر حصر الله بس. ربنا انت الرحيم بس يا رب، انت الودود بس يا رب، انت القريب بس يا رب، انت اللي عليم بحالي بس يا رب، انت اللي قادر تفرج كربي بس يا رب. اسالك بكل اسم، بكل اسم، كل اسم يعني باسم الله الرحمن طبعا، وباسم الله الجبار ايوه عشان يجبر كسري، باسم الله الودود ايوه، وباسم الله ذي انتقام ايوه عشان ينتقم من اللي دخلني في الهم ده وفي المشاكل دي. كل اسماء ربنا خير ليك لو انت مؤمن، كل اسماء ربنا في مصلحتك وفي عزك وفي رفعتك لو انت مع الله، سواء اسماء ترغيب او اسماء ترهيب، سواء اسماء الجمال او اسماء الجلال. اسالك بكل اسم هو لك، اكمال وبعد كده تفصيل بقى، سميت به نفسك في اي دين، في كل عالم من عوالم السماوات والارض، او انزلته في كتابك القران، اسماء الله الحسنى في خواتيم الايات، او علمته احدا من خلقك السنه زي النبي عليه الصلاه والسلام او الملائكه او حمله العرش، او استاثرت به في علم الغيب عندك. يبقى اسماء الله الحسنى 99 اسم غلط. ليه 99 اسم؟ دي المسابقه اللي النبي عليه الصلاه والسلام تعبد الامه بيها، اللي يقدر يعد 99 اسم من ربنا ويعرف معانيهم ان شاء الله يبقى من اهل الجنه. انما اسماء الله لا حدود لها ولا حصر لها، ولكن ربنا اعلمنا منها ما يكفينا لتحقيق العبوديه وما يكفينا للدخول على الله في اي نوع من انواع المشاكل وفي اي ظرف من ظروف الحياه. ربنا ادانا اسماء من اسمائي، ولكن او استاثرت به في علم الغيب عندك. عايز ايه بقى بعد كل ده؟ عايز ايه بعد كل ده؟ ان تجعل القران العظيم ربيع قلبي. انا يا رب مش بسالك الاول ان الدنيا تتصلح، لا واديني الاول يا رب ربيع، خلي قلبي ربيع يا رب. انا مش عايز يبقى جوايا خريف، مش عايز يبقى جوايا شتاء، مش عايز يبقى جوايا جليد، مش عايز يبقى جوايا هم، انا عايز يبقى جوايا فرحه، انا عايز يبقى جوايا جنه، انا عايز يبقى جوايا زي الدنيا وهي ربيع. ان تجعل القران العظيم ربيع قلبي، يبقى جوايا جنه مثمره من جميع انواع الرياحين والثمار. ونور صدري، نورها لي من عندك يا رب، نور لي قلبي ونفسي يا رب، ما تخليهاش مظلمه من جوه يا رب. الربيع اصلا المطر اللي بينزل يخلي الارض جنه، الميه. ونور صدري النور، فيش مكان من غير ميه ونور ينفع. المسجد ده لو ما فيش فيه لا ميه ولا نور مين يقدر يصلي فيه؟ بيتك لو ما فيش فيه ميه ونور مين يقدر يسكن فيه؟ القران هو الميه والنور. وجلاء حزني وذهاب همي، وجلاء حزني، اجعل القران العظيم جلاء حزني يا رب. القران يعالج كل الماضي اللي جوايا، يعالج كل بؤر الحزن اللي جوه قلبي على الماضي بتاعي وعلى الحاجات اللي خسرتها وراحت مني. وذهاب همي، خلي القران يا رب ينزل على كل بؤره خوف جوه قلبي، خوف من بكره، خوف من المستقبل، خوف من عدو بيهددني، خوف من اي حاجه حصلت لحد شفته قدامي وخفت انها تتكرر معايا انا، خوف من عوارض الايام، خوف من ابتلاءات الاقدار، خوف من اي مشكله يا رب من مشاكل الدنيا الرهيبه. وذهاب همي، خلي القران يا رب ينزل بلسم على قلبي كده، البلسم بتاع القران ينزل على قلبي، يسيب قلبي ولا في حزن على حاجه فاتت ولا في هم من حاجه جايه، قلب عايش في ربيع، قلب عايش في جنه، قلب فرحان. ما يعملش كده غير القران بدعاء الله سبحانه وتعالى. يبقى النبي عليه الصلاه والسلام علمنا، عايز تخلص من الهم والحزن من مشاعرك تجاه الماضي والمستقبل، ايوه ادي الدعاء اهو. طب عايز كمان تاكد بقى، حبايه صبح وبالليل، الحبايه اللي فاتت دي حبايه عند اللزوم، لما تحس انك مهموم ومتضايق تقوم تقول الدعاء اللي فات ده. طيب في حاجه بقى مستمره مدى الحياه، حبايه صباحا ومساء مدى الحياه، ايوه اذكار الصباح والمساء. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم انه علمنا دعاء لذهاب الهم والحزن، قال عليه الصلاه والسلام اللهم اني، ده في اذكار الصباح والمساء بعد الفجر وبعد العصر، اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، برضه هو هم اللي جاي وحزن على اللي فات، واعوذ بك من العجز والكسل. طب ايه اللي جاب العجز بعد الهم؟ لان الهم بيشل، لان الانسان اللي شايل هم مشلول. انت لو طالب لو شلت هم الامتحان فوق درجه معينه، لان في هم دافع للعمل وهم دافع للشلل. الهم لما بيزيد بيشل البني ادم، بدل ما يفكر يقعد مكانه مبسوط كده لحد ما يموت، بدل ما يقوم يذاكر يقعد محبط ما هي ضاعت خلاص، بدل ما ينزل يشتغل يقعد مكدود كده اهو. فالنبي استعاذ من العجز والكسل بعد الهم، لان الهم بيشل الانسان وبيشل طاقته، مش هيفيدك بحاجه. الهم مش هيفيدك بحاجه، قوم اشتغل، قوم صلح. اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن. يا سلام بقى لما ربنا يستجيب بقى وتلاقي قلبك كده وصدرك ايه راح منه الاحساس الرهيب اللي كان شلك ومقعدك ده. اعوذ بك من الهم. الناس شايله هم كل حاجه الايام دي، شايله هم الرزق وشايله هم الجنيه وشايله هم لقمه العيش. احد السلف يقول لو ان حبه الحنطه، حبايه القمح اللي بيتعمل منها رغيف العيش، لو ان حبه الحنطه صارت بدينار، دينار 4.25 جرام ذهب، يعني دلوقتي جرام الذهب بكام؟ يعني حوالي 2000 3000 جنيه كده. يعني لو بقت حبايه القمح، شوف بقى احنا عايزين كام 100 حبايه قمح عشان رغيف العيش الواحد، لو الحبايه بقت ب 3000 جنيه، لو ان حبه الحنطه صارت بدينار لما خفت على رزقي. الله اكبر. ليه؟ لان رزقي بيد الله سبحانه وتعالى. مش هخاف لانها بايد ربنا. هو ربنا عنده ال 3000 جنيه غاليين؟ هو اللي بيصرف على لقمه عيش ربنا، اللي بياكلني ربنا مش فارقه عنده حبايه القمح بمليم ولا حبايه القمح بمليون جنيه، مش فارقه. ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده. قدره ربنا يستوي فيها كل شيء، وغنى الله يستوي بعده كل عطاء، ورحمه الله يستوي معها كل عفو وكل تجاوز عن ذنب. الله صفاته فوق كل مشاكلك، ما تخافش، بس انت ارتكن الى الله قوي، الى الركن الشديد سبحانه وتعالى. عمر بن عبد العزيز وهو بيموت خليفه بقى عنده 12 ولد، فما سابلهمش حاجه من فلوس الخلافه، ما بينهبش فلوس
فلوسها ولا اي حاجه، فاولاده فقراء، فقالوا له اوصي الى اولادك قبل ما تموت كده قرار ملكي بس كده من الديوان الملكي لاولادك اي حاجه بس كده، حاجه بسيطه كل واحد مليون دينار ولا حاجه صغيره كده من الحاجات الصغننه دي. فقال ان ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، ان كانوا صالحين فسيتولاهم الله. يقول احد السلف فلقد رايت احد ابناء عمر بن عبد العزيز وهو ينفق 80 فرسا في الجهاد في سبيل الله، بيتبرع ب 80 فرس للجهاد في سبيل الله، 80 فرس خيل حرب عسكري مش اي فرس. ولقد رايت احد ابناء سليمان بن عبد الملك اللي ساب لاولاده بقى مال الدوله، احد ابناء سليمان بن عبد الملك وهو يسال احد ابناء عمر بن عبد العزيز، هو بيستلف ولا بيطلب فلوس ولا بيطلب عطيه من احد ابناء عمر بن عبد العزيز وهو يتولى الصالحين. هذا حق من الله سبحانه وتعالى. طب الغم بقى، طب انا الهم على اللي جاي والحزن على اللي فات، طب الغم بقى، انا دلوقتي مغموم، انا دلوقتي عندي واقع، انا دلوقتي جوه مشاكل فعليه، انا لا عندي ذكريات اليمه ولا عندي مشاكل خايف احسن تحصل، انا فعلا في مشكله. قال تعالى ونجيناه من الغم، نجيناه من الغم. طب حلوه قوي دي، ده في حاجه نجت سيدنا يونس من الغم اللي هي ايه؟ فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يبقى الدعاء ده ينجي من الغم، يبقى زي ما خدنا دعائين كده للهم والحزن، خدنا دعاء للغم، عشان لما نقول يا رب احنا بنقول يا رب قصاد الثلاث مشاكل اللي فتكت بنفسيه الناس ودمرت حياه الناس. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، لا اله الا انت، الاول مفيش غيرك انت بقى. هو سيدنا يونس بيقول له الدعاء ده فين؟ هو قام اتوضى وصلى ركعتين على سجاده الصلاه ورفع ايده بقى كده ايه بعد ما اتعشى بقى في سجاده الصلاه. سيدنا يونس بيقول له الدعاء ده جوه اكبر سجن اتسجنه انسان في تاريخ البشريه، جوه اصعب لحظه غم اتغمها بني ادم في تاريخ البشريه، ده كان في بطن حوت جوه البحر، سواء جوه الخليج العربي جوه البحر المتوسط، ايا ما كانت بقى القول الحدث. سيدنا يونس الحوت ابتلعه فين؟ تخيل، وجوه المحيط الهادي واحد جوه بطن حوت 3 ايام واقف يصلي ويستغيث بالله بكلمه واحده لا اله الا انت سبحانك. شوف سبحانك بقى اللي طلع من بطن الحوت دي شكلها ايه؟ لا اله الا انت، مفيش حد يملك حاجه غيرك. انا هنا لو معايا واتس ولا سوشيال ميديا ولا انستجرام، مين اللي هيجي لي اصلا؟ ولا مين اللي هيحس بيا؟ ولا مين اللي هينقذ انسان في ظرف بالمنظر ده؟ لا اله الا انت سبحانك. سبحانك يعني ايه؟ مش انت يا رب اللي انا دلوقتي في مشكله، مش انت يا رب ما ظلمتنيش، سبحانك. سبحانك يا رب انك تكون ظلمتني بالكرب اللي انا فيه ده. امال ايه؟ امال ايه اللي جابك هنا؟ اني كنت من الظالمين، انا اللي استاهل، انا اللي عصيتك، انا اللي خرجت من سبيل الدعوه بدون ما استاذنك يا رب، انا اللي سبت قومي وقررت تركهم لما اعرضوا بدون استئذانك، انا اللي ابقت عن حكمك عليا بالدعوه اليك. اني كنت من الظالمين، انا زي الدعاء الاولاني عدل في قضاؤك، انت ما ظلمتنيش، انا اللي جبته لنفسي بذنوبي او بغفلتي. النبي عليه الصلاه والسلام مروا على قوم مبتلين، ناس بقى مثلا كده اما تعدي على بلد مثلا تلاقي كلهم بطنهم منفوخه، ربنا يحفظنا جميعا، عندهم استسقاء وعندهم صفرة وكلهم الامراض مسكتهم وكلهم كبدهم وكلتهم فيها مشاكل. فالنبي اصلا مر على مش واحد مبتلى، قوم مبتلين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اما كان هؤلاء يسالون الله العافيه؟ هم دول ما عندهمش حاجه اسمها التحسب الابتلاءات اللي جايه بالدعاء لله. فاول سبب لرفع البلاء، اول سبب الدعاء والتوسل والربانيه والوقوف على باب الله والتضرع الى الله والدخول على الله من باب الاسماء الحسنى. اما كان هؤلاء يسالون الله العافيه؟ انت سليم واللي عجبك مريض، هو انت فكرك ان المرض يعني مش هيجي لك في يوم من الايام؟ طب اعمل ايه؟ ادعو الله في الرخاء يذكرك الله بالغنى والشفاء في البلاء. استدفع الابتلاء من قبل ما انت تستنى ما الابتلاء ينزل وبعد كده تدعي. اعمل بيسموها البروفلاكسس، الوقايه. اوقي نفسك بدري، ابعد الابتلاء عنك من بدري، وقف حراس من بعيد كده واقفين يدفع بهم الابتلاء عنك. ايه الحراس دول؟ اما كان هؤلاء يسالون الله العافيه، الدعاء والتوسل وحسن العلاقه بالله سبحانه وتعالى تدفع عنك ما لا تتخيله، تدفع عنك وقني واصرف عني شر ما قضيت. الدعاء قني واصرف عني شر ما قضيت. يا رب لو كان في مشكله جايه كده، في مرض جاي، في ابتلاء جاي، في ازمه ماديه جايه، في ازمه نفسيه جايه، في ظالم هيتسلط عليا، في حاجه، قني واصرف عني. 2 قني واصرف عني شر ما قضيت. يا رب لو في اي حاجه تعمل لي مشكله من بعيد كده، يا رب قني واصرف عني شر ما قضيت. قصه كبيره جدا ان الانسان يفهم ازاي يتعامل مع الهم والغم والحزن بالربانيه والتوسل الى الله. السبب الثاني من اسباب النجاه من الهم والغم والحزن، السبب الثاني هو الوقايه من اكبر سبب اصلا للهم والغم والحزن. ايه اكبر سبب للهم والغم والحزن؟ حب الدنيا والتعلق بالدنيا. ما هو دايما اقابل واحد انا جالي مرض نفسي، ليه يا ابني؟ انا خطيبتي وتعلقت بيها وبعد كده سابتني فانا دخلت في مرض نفسي. يبقى تعلق بواحده معينه.